هنا سوريا سكت حالة بمقطوعة بيبي بحالة بساكي أهل عندي مسموعة ما في يحرك ساكي. لم يحتج الوقت الكثير ليستحوذ على قلوب عدد كبير من الناس. وقع صوته وكلماته وأغنياته وحتى ألحانها تركت أثرا ملحوظا في أغلب الأماكن، جعل الكبير والصغير يتحدث باسمه. أبو وطن، الفنان السوري حسام جنيد، ملك العتابة السورية ولورد الغرام كما يصفه البعض من مستمعيه. في كل مرة يفاجئ جنيد جمهوره بأغنية أضرب كما يقال أكثر من الأغنية التي سبقتها. السبب ربما هو أن جنيد لا يفسح المجال لأحد حتى ممن يهوى أغانيه أن يتعرف عليها لمجرد سماع اللحن أو ذكر الكلمة. لم يغفل الفنان السوري في أغانيه التي أداها عن أي لون، هادفا إرضاء نفسه قبل أن يرضي معجبيه من مختلف المدن والمناطق السورية. لكن هذا الأمر لم يمنع العديد من الناس من اتهامه في أصل أغانيه تحديدا من حيث الكلمات واللحن. من أشهر هذه الأغاني أغنية مع السلامة التي آثر جنيد أن يوصلها بإحساسه إلى كل مستمعيه بعد أن غناها ابن جبل العرب باسل عبيد. كذلك أغنية محبوب قلبك التي يعرفها جيدا أبناء السويداء بصوت الفنان لؤي العقباني، عادها جنيد للأذهان إنما بنكهة ساحلية جعلتها تنتشر من جديد وفي جميع المناطق. أما أغنية سامحتك التي شكلت بداية مشوار الشهرة لحسام جنيد، فقد قدمها بلحن مشابه للحن العديد من الأغاني الساحلية كما يقول البعض. حتى الأردن لها نصيب عندما يتم الحديث عن أغاني جنيد، فبالرغم من أن الكثير من المطربين نسبوا لهم أغنية دق الماني التي هي بالأصل إحدى أغاني التراث الأردني، إلا أن حسام جنيد هو من يخطر في الذهن عند سماعها. بالنسبة لسكة حلب فلا مجال للنقاش حول دخولها إلى قلوب الكثيرين قبل أذانهم من خلال كلماتها المستوحاة من الأزمة السورية ولحنها الذي له وقعه والذي يذكر بأغنية صوت ربابة للمطرب السوري ناصف زيتون. والله سلبت لروح والله زودت جروحي. لم يكتف المطرب السوري بهذا القدر من الشهرة التي نالها بلمح البصر ليطلق مؤخرا أغنية جديدة بعنوان والله كتير اشتقت لك من على مسرح برنامج بعدنا مع رابعة على شاشة التلفزيون الجديد اللبناني. ويأمل الكثير من متابعي جنيد ألا تنتقد هذه الأغنية لأي سبب كان، لا سيما أن الموسيقى في بدايتها تشبه إلى حد كبير جزءا من موسيقى أغنية الفنان وفيق حبيب التي اشتهرت بالكيماوي. هنا سوريا.